صباح الخير، كيف صبحتوا المتابعين ديالي؟ كيف نتوما؟ على خير وبخير. نتمنى الله سبحانه وتعالى تكونوا مزيانين. جمعة مباركة، الله يدخل علينا وعليكم بالصحة والبركة في العمر والعافية يا ربي، يمين يا أرحم الراحمين. شوف حنايا على الفناء الشتا اللي عندنا دابا اليوم، الحمد لله اللي تهدن ديك الريح، لأن كانت الدنيا كترفع ما شاء الله والله أكبر، الدنيا كانت كترفع ودابا اللي تهدن الجو. هانتوما كتشوفوا معايا تهدن الجو. المهم كاينه الشتا، سبحان الله العظيم، الشتا اللي ما كتوقفش ما كتوقفش. بعد واحد الدكتور قال لي المرافق ديالي في العمل قال لي هذا اش كيقولوا له المصادقة شي شهر. ايوا كيف نتوما مزيانين؟ صحة لاباس. نتمنى الله سبحانه وتعالى يوصلكم هاد الامطار د الخير، ديك الشتا اللي رقيقه منين توقف الريح الارياح، اللهم اجرنا منا. كانت الدنيا كتقلع، بدات ديك الشتا رقيقه سبحان الله العظيم. كنستنى القطار، كنستنى ال train ان شاء الله. غادي نمشي نتلاقاو انا واحد الصديقة ديالي عزيزه عليا، يلا كيتعرفت عليها ولكن طيبة في وجهكم، الله يعمرها سلعه. هنا الانسان كيتمنى انه يتعارف مع الناس باش كيجوز، كيحس براسو بانه عنده رفقه، وكثر اذا كانت رفقه طيبة. كنتمنى الله سبحانه وتعالى. باقي ما شفت لا شي وجهه، وانما تعرفنا غير في التليفون. قدمت لي واحد السيدة كاينه في المغرب، معرفة عاود كذلك. ايوا نمشي نشوف المعرفة ديالها كيف هي، الله يا ربي ننجح فيها وهي تنجح معايا وننجح معاها، الله المستعان. اصدقائي اعزائي، كنتمنى الله سبحانه وتعالى. نتوما كتشوفوني station ديال القطار، نتوما كتسمعوا الشتا، سمعوا سمعتوا الشتا كتوقفش. لا اله الا الله. حنا مخبعين تحت هاد القصدير حتى يجي القطار، يجي في 11 في 12. ايوا هادشي اللي كاين اخواتي. كنتمنى الله سبحانه وتعالى نكون على خير وبخير. ان شاء الله في هاد اخر الاسبوع كنتمنى الله سبحانه وتعالى نكون مزيانه. غنعمل واحد ال live ومن بعد انا غادي نخبركم. عندي جوج المواضيع باغية نهضر عليهم، وموضوع خطير بزاف، فكنتمنى الله سبحانه وتعالى انكم تحضروا معايا وباش تسمعوا. راه شي موضوع خطير بزاف، باش ننبهكم مسائل، يعني شي حاجات كنعملوهم حنايا خارج القوانين، في موضوع خاص بالصحة. فكنتمنى منكم الله سبحانه وتعالى تكونوا معايا في الموعد يا ربي يا مسهل الامور. هانتوما كتشوفوني كنستنى القطار. فهاد اللقطات عملتهم غير باش نخبركم، شوفوا الشتا كيف نيا عندنا ما شاء الله. الله يوصلنا عندكم، الله تعالى وبارك يوصلنا لجميع الدول المسلمة. خصنا غير نتقيو الله ونحسنوا المعاملة. راه ما بقاو كيحسنوا المعاملة لا عائلة ولا خوت ولا جيران ولا حباب ولا اهل ولا ناس في الزنقة. ناس الزنقة كيتضربوا مع بعضيتهم، هما ما كيعرفوش بعضهم، غير في الطريق كيتضربوا مع بعضيتهم باش تعرف ضياقت بهم الدنيا، لان خرجوهم عن نطاق ربي، ما كيحكموش بالعدل. الناس غير الناس، انا ما كنهضرش على الحكماء، لا انا كنهضر على الناس، على الشعب. كيظلم بعضه. فالله سبحانه وتعالى يوفقنا اللي فيه الخير ويعاوننا. وكتجيهم الضيقه، عندهم الضيقه في القلب ديالهم، ما كيقدروش يهضروا، ما كيقدروش حتى ال message ما كيقدروش يسردوه، من قوة الضيقه. الله عطاهم الضيقه لان ما كينصروش خاهم، ما كي يحسنوش المعاملة. فكنتمنى من الله سبحانه وتعالى ملي غادي نعمل ال live انا غادي نخبركم اللي متابعين ديالي. غادي اما السبت، اذا ساليت السبت غادي نعملو السبت، اذا ما ساليتش السبت غنعملو الحد. OK، اذا كان الامور مزيانه، اذا كنت صحيحه على خير وبخير. فنتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا معايا. موضوع يعني في غاية الأهمية. فهمتيني؟ ضروري انك تسمعوه وضروري انكم تعرفوه، وعلى مسؤوليتي. اللي بغى يدعيني يدعيني. OK، يلا اخواتي، الفيديو ماشي طويل بزاف، غير على هذا الموضوع هذا، وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى خير. هانتوما كتشوفونا حنايا في الامطار الغزيره. الله المستعان. هذه انا، نتوما كتشوفونا حنا مشدودين الامطار الغزيره، فكنتمنى من الله سبحانه وتعالى تكون على خير وبخير وصحه جيده. كنستنى القطار وصافي. كونوا معايا في الموعد ان شاء الله. انا من بعد نخبركم. اللي متابعين ديالي غادي يدخل لهم، اللي مشاركين معايا غيدخل لهم الاعلان، واللي ما مشاركينش معايا انا غادي نخبرهم بالتوقيت. يلا نسمعوا بقاش ما جا القطار. Por el sindicato Comisiones Obreras en Renfe para este viernes día 9, en el periodo de 0 a 23 horas, se ha establecido una oferta de servicios mínimos. كيعلموا كاين شي oferta، كاين شي تخفيضات في يا ربي باش غنقول لكم بالعربيه، التخفيضات في المركوب، لان حنا كنركبوا واحد البطاقه، ديك البطاقه كنعمروها من شهر لشهر، دابا كاين تخفيضات فيها. انا غنجبدها لكم وغنوريها لكم. هاد البطاقات هادو ها هي كتكون بحال البطاقه بالاعتماد، فهمتوني؟ كتكون فاش كيقولوا له هادي كنعمروها بالشهر. OK، كنعمروها بالشهر، وكانت كتعمل 80 الاورو، كانت كتعمل 80 الف فرانك، اللي كيعرف الفرانك واللي كيعرف الاورو. دابا طاحت، دابا حنايا اللي كنجيبو شهاده العمل وطيحوا لنا منها، رجعت غير 30 الاورو، 30 الف فرانك. ودابا باقيين غادي يطيحوا اكثر، خصوصا الناس اللي عندهم العيال، الناس اللي عندهم العيال غادي يطيحوا لهم اكثر، لان كتجيهم واحد الضريبه كبيره في الشهر، عيال المدرسه، بزاف د الحاجات. من بعد نشارككم في هذه المواضيع هذه، كنتمنى من الله سبحانه وتعالى نتحمس ونشرح لكم هذه المواضيع هذه. السلام عليكم وجمعه مباركه.